تخيل ان الموتشا لها طقوس معينة وقت الشرب، والاكيد لها طريقة تحضير معينة، والموتشا مو بطحالب ولا حتى تزيد من هرمون الانوثة. فخلكم معاي اليوم لان بنروح ورشة بنتعلم شلون نسوي الموتشا، وبنروح مكان نسوي فيه طقوس الموتشا. طبعا يا جماعة الخير انا حدي مستعجل، الورشة تبتدي الساعة 6 والحين الساعة 6:05 وانا الحين قاعد اصور برا على المكان، فخلينا نروح نلبسه. طبعا اتحداني اعرف شلون البسه. وفي اول خطوة من صنع الموتشا اني البس بيه الشيء الواضح اني توهقت، اصلا ما له داعي، خلينا نركز. هني بدت الورشة وفي البداية تم يشرح نظري لما يا الوقت المنتظر وقت التطبيق، فلزقري. طبعا الحين يا جماعة الخير خلص شرح النظري بنبتدي الحين العملي. باذن الله راح تذوقون او راح اذوق افضل موتشا في التاريخ. الحين يا جماعة الخير باذن الله بنبتدي نسوي الموتشا. اول شيء اهم شيء الميزان حق نعرف كم جرام موتشا راح نحط، مو نحط اي شيء وخلاص. شباب تشوفوني ذا صح؟ تشوفوني ذا صح ولا سوي؟ لازم هذه 2.9. طبعا ذي الشخص كان يقول لي انه صح بس الحين يشتكي علي. اوكي بس صح لا؟ ما علي ماشي. ها مو باللي هني. ما علي اوكي الحين انا يعني ما بتقدر تصير بالضبط. سلكة المواضيع يا جماعة. هاي انا قاعد اسوي اللي هو هاي الحركة ما ايش يسمونها، اني احرك. انا احس قاعد اسوي شيء غلط ولا؟ اي ليش؟ اخلط بسرعة كذي. ها اخذ بسرعة. يا جماعة واضح اني قاعد اجيب العيد من كذي قاعد يمي. شوفوا يا جماعة الخير، قسم بالله اتحدى واحد منكم يقول من خوش موتشا والله. اوه الحين صارت مضبوطة. مشكور مشكور مشكور. زين الحين السيرة هاي ستروبري، خلينا نجربها يا جماعة الخير الحين بسم الله. هو ترى الموضوع في ستاندرد بس في انت شنو تاكل؟ والله قوي. شوف شكله شوف شكله شوف شكله، قسم بالله مغري شكله والله العظيم. والله شكله. لازم انزل وايد تحت. ايش رايك فيني؟ باريستا. حبيبي بدون ما يدوق الماتشا قال باريستا. ساعة هي حلو كان. حبيبي تسلم الله يسلمك. بس الحين الله يستر. انا قاعد اواجه مشكله، قاعد يطيح ماي معاه. ماي ياثر الماي لانه اذكر الله قل لا اله الا الله حبيبي. تونا مخلصين من الورشه يا جماعه الخير، وطبعا سيدي رسمت لكم في البيت لان قلت لكم انا هناك استحي اصور، انا عندي مشكله مع الخجل. كيفيه ما عليكم من ذي وايد بربر، انا بختصر لكم الموضوع. اول شيء تسوونه نعطيه ميوت كذي اوكي. اول شيء تاخذون هاي المله وتحطونها على الميزان، عقب تاخذون ماتشا وتحطون في المله 4 جرام بس. وانت تحط الماتشا في المله لا تسوي هاي الحركه، هذه لك معليه شوي مو بصاحي. وبما ان حطينا 4 جرام ماتشا معناته بنحط كم؟ 40 جرام ماي. بس وقف، اول صبه ماي مو تحط 40 جرام كامل، لا بس حط 10 جرام وحركه حركه حركه ليه ما يصير كذي. شوف شوف انت ما قاعد يدي عوجه ما دريت يا جماعه. شلون تصير؟ قاعد تشوفون ولا ما قاعد تشوفون؟ شيش خضره خضر شو اقول لك. وبعدين تحط ال 30 جرام الباقيه ليه ما يصير كذي. شلون صار؟ انا ما اقدر اسوي يعني اكثر من كذي ارويكم يعني. شوفوا الحين صار يعني شبيه الماي. وبعدها تحط 150 جرام من الحليب بسم الله، وبعدها تترسه ثلج، واخيرا تحط الماتشا مع الحليب وبكذي جهز مشروبك. تضيف الماتشا الى الحليب وعينك ما تشوفش الا النور، عينك على الماتشا انت وياه. شوفه شوفه شوف صدقني. كم تقييمك بالنظر؟ قيموا لي تحت يا جماعه الخير بالنظر الماتشا كم تعطونها من 10؟ انا بالنظر اعطيها 10 لكن متاكد لما تاكلها لا ما تاكلها تشربها تقييم مليون. فعشان نقيم الماتشا تقييم صريح مو انا اللي راح اذوق الماتشا، لا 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 لا، بنروح عند شخص مختص خبير فنان ذويق شريب ماتشا. اهلا. السلام عليكم. وعليكم السلام. معاي الخبير المختص للماتشا. اي نعم. اخوي ممكن نجيك زياره فقط عشان نخليك تجرب افضل ماتشا ممكن تذوقها في التاريخ. بس ما اخذت موعد شكلك صح؟ لا اخذت موعد انا من تقريبا قبل اسبوع. ما تشيك السكرتير ما كلم. شوف تكلم السكرتير بس لو تتاكد لي يعني. اي هلا هلا اوكي.
بس يعني مسافة الدرب اخوي ان شاء الله، وجايب لك اقوى ماتشا في التاريخ. وصل يا جماعة الخير خبير الماتشا والمختص. واضح ترى من النظارة انه مختص ومفجر الدنيا. جايين عشان نقيم ماتشا. طبعا انا تاخرت يا جماعه لان كان عندي تعرف هي السفيرة اليابانية. اي صح، سفير الماتشا. سفير الماتشا الياباني. أوكي. كان يشتغل عندنا هنا شوي. انت اكيد عبالك ذاك كنز صح؟ اوه هاي الماتشا. هذه الماتشا يا سلام. طبعا مغطية عشان يعني لا تلعوز الدنيا زين. ولا تتكبكب، وبارد لأن السر في ما شاء الله. الألمنيوم. يا جماعه شوي الحين اول شيء وصف لي الماتشا لازم عشان اعرف له الله ايش قاعد اشرب. قاعد تشرب حليب وماتشا بس ما في سيرب. زين بسم الله. تبوا المجامله لول؟ ابي الصج صج هو حليب. طعم إيه. الماتشا شوي خفيف. إيه. حسب بالك انت الزيت. كوكونات بستعمل حليب لو لا حليب عادي عادي؟ حليب عادي. صاير غريب طعم الحليب. بس بس. ترى يعني صار له يمكن تقريبا كم الحين اكثر من ساعه ترى مسويه يعني. هي الماي نفسه دوب. ايه فيعني صار الثلج إيه. دوب يعني. لو بس تلاحظ حلو. بتلاحظ بالمقطع عقب بتلاحظ كميه الثلج يعني ايش كثر كانت. لا حلو يعني ها قرب من مستواي شوي يعني. حبيبي بس شوف صدقني يمكن العتب انه انا اول شيء احس المده بس. ايه خذ وايد. اول شيء الثلج زين طول وذوب، والشيء الثاني انا سويته مع سيرب. اوكي. مع سيرب كان وايد احلى يعني. يعني هناك مسوي مع لانه سيرب. هو اساسه ترى السيرب. انا اكتشفت لما اروح البيت عبالي في سيرب، يعني السيرب موجود في كل بيت. صح المفروض. دشيت ما في سيرب. دشيت حلو الصراحه حلو اقيمه. شوف لانه هو ما في سيرب طبعا بس نكهه حليب يا جماعه وماتشا. فاقيمه 7. هذه معكم من تقييمه، ايش درى ايش فهمه؟ مدحناه تم مدحه وصدق روحه يقيم 7. ليش؟ كريستيانو. والله تغشمر. حط لايك، حط سبسكرايب، مع السلامه. حبيبي والله يا اخي اشكرك والله. يرجع كذي يا جماعه لو تشوفون السياره ما شاء الله هذه تسلا. ايه تسلم حبيبي والله. انا ايش قايل لكم؟ يلا اللي بعده. طبعا اكثر شيء متعبني في هاي المقطع يا جماعه الخير هو طقوس شرب الماتشا. دورت في كل بحرين، دورت في كل مكان، ما حصلت الا مكان واحد ومو متاكد منه انه يقدمون طقوس شرب الماتشا، فخلنا نروح ندش داخل يا جماعه الخير ونشوف. طبعا يا جماعه الخير تاكدت اول شيء ان المحل صدق موجود. زين هو في حديقه، مستغرب ان المحل يقول لك هو موجود في هاي الحديقه، بس وين؟ والله العظيم اني ما ادري. لكن لما طليت هني هو المحل قهوه. شوفوا اللي مكتوب عليه تشاوان، مكتوب الطبقة الأول 151B، كأنك في مجمع بس ما أدري، أتوقع هاي هو المدخل المفروض. طبعا يا جماعة الخير عقب ما اكتشفنا إن المحل مفتوح، الحين بنروح وبإذن الله إن شاء الله في تجربة داخل إن شلون نعيش طقوس شرب الماتشا، وإذا ما في أنا رادي عندي الطقوس هني كاتبها كلها. بتسويها؟ أسويها، يا هني أسويها في البيت ما عندي مشكلة، أسوي لي ماتشا في البيت وأسوي الطقوس. أقول لك أول ما جيت هني كلمت اللي هني قلت لهم هاي المطعم اللي اسمه تشاوان، اللي يقول لي إيه ذي كلوز. والله العظيم تضايقت جدا لا شفته مفتوح. يا جماعه ليتس جو الحين بندش. هاي والله انا سالناهم قالوا لنا بيسالون المانجر اذا يصير نصور ونسوي هاي الاشياء الطقوس مالت الماتشا، ان تشربها وتاكل حلاوه قبلها. ان شاء الله تضبط، واذا ما ضبطت قلت لكم بصير في البيت. طبعا يا جماعه الخير خلونا نجرب اللي هو هاي الماتشا مع ماي الخالي بدون حليب بدون هالسوالف. فصراحة متحمس اني اجربها بس خايف. بما انكم وصلتوا لهني من المقطع يا جماعة الخير معناته انكم مهتمين بالماتشا، فخلوني اشرح لكم شلون يطلعون الماتشا وهي شنو اصلا. نبتة الماتشا تقريبا نبتة مشابهة لهذه النبتة، زين؟ خلونا نقسمها الى 3 اقسام، اوكي؟ اقول لكم شيء، انتظروا بجيب لكم شيء احسن. حطوا في بالكم ان هذه هي نبتة الماتشا، واي واحد راح يتنمر راح يروح النار، فحاسبه اوكي؟ نبتة الماتشا تنقسم الى 3 اقسام لو تلاحظون. فوق يكون الشاي الاخضر والماتشا، في الوسط نوعية شاي ما يحتاج نعرفها، وهم تحت بعد نوعية شاي ما يحتاج نعرفها، فهاي خلينا نسميها نبتة الشاي. زين يا صالح شو الفرق بين الماتشا والشاي الاخضر؟ خلني اقول لكم. اول ما تكون هاي النبتة جاهزة يشيلون منها الشاي الاخضر، اما الماتشا يخلونها، شو يسوون فيها؟ يغطونها عن الشمس لمدة 30 يوم، وعقب 30 يوم هني يشيلون اوراق الماتشا. هذه اول فرق. اما ثاني فرق انت الماتشا
بتشرب اوراقها بس ما بتشرب طحالب. اما الشاي لو تلاحظ يحطونه في كيسه، ما بتشرب الاوراق. اما الماتشا لا، انت بتشرب الاوراق، لان الاوراق نفسها يطحنونها وانت تحط البودره وبعدها بتشربها. فهمت؟ اتمنى انك استوعبت. فاذا ما فهمت خلاص، ما السابق ما بيقدر يفهمك هاللون كذي. ما مع السلامه. حط لايك. اوكي حط لايك. بلا هم شيء اتوقع انه في مثلا شيء لازم كل شيء بالترتيب. والله لازم كل شيء بالترتيب. حتى شوف هاي الخشبه هاي ما يغسلونها ترى، ما تتغسل والله، لانه ما يصير عشان الماي ما يصير بالبودره او شيء كذي، ولازم بالخشب ما يصير بالحديد اذا بيشيل الماتشا. How would you like to choose your chawan bowl? اوكي. This is a chawan bowl. Cha means tea, wan means milk. So this is where you drink ذا ماتشا نايس. اوكي. فالحين قاعد يقولون يا جماعه الخير اختاروا واحد من ذلين الملال عشان يحطون فيه الماتشا واشرب منه. I want that one. In the middle, yes, with the cat. يا سلام والله صار خاطري اجربها حدي. طبعا من طقوس الماتشا يقول لك انك تكون منهم هادئ، وانا كلش ما كنت هادئ صراحه من ساعه بربر. طبعا يا جماعه الخير عاده طقوس الشرب الماتشا اول شيء ياكلون السويت من زين عشان شنو اللي فهمته، عشان يسوي بالانس بين المروره مالت الماتشا وانه في شيء حالي قاعد تاكل. فهمت؟ Okay, I take it with my right hand and my left hand down. down, yes. When I will with my right hand. Yes, clockwise, twice until the eye is facing you. اوكي. طبعا اذا بتشرب الماتشا وبتشيل هاي المعلة، اول شيء تاخذ يدك اليسار وتشيل بيدك اليمين وتحطه هني وتفره فرتين. ها اوكي ويت مو كذي يا جماعه، شلون؟ ها like this. اوكي. طبعا هني في علامه لازم هاي تصير قدام، فاللي بسويه توايس، مره مرتين لما تصير قدامكم. اوكي. And then you can sip at your leisure, like quick 1-5 sip and quick like slurp at the end, Oh. so it means that you're taking اوكي. طبعا يعني خاصه من 3 إلى 4 شفطات، واخر واحده لازم اطلع صوت عشان ابين ان ترى الماتشا كان وايد لذيذ. فهمت؟ فلازم هاي سريع. طبعا احنا عندنا هني انه لا ما يصير تطلع صوت انت تاكل، بس هم عندهم لما تطلع صوت تاكل اخر شيء معناته انه هاي الشيء يعجبك. انا حدي متخوف اني اشرب الماتشا الحين هاللون، فمن كذي متردد اشربها. لا والله مو سيئة أكثر ما توقعتها تكون سيئة، بالعكس حلوة والله. لا والله موري طعم ماتشا، بس أنا توقعت سيئة بس وايد حلو. طبعا آخر واحدة تخلص وتطلع صوت. Like this. Arigato. Thank you. Thank you so much. How was the matcha? Very nice, very nice. I told him also it's very nice. في انواع ماتشا اللي اذا بتشربها شي خاليه بروحها، وفي بعد لا اذا بتاخذها مع حليب بعد تاخذ نوع ثاني غير، فهاي اتوقع اللي بروحها بدون حليب. You will only know that the matcha is organic and ceremonial if you can drink it on its own, like only with water. اوكي. هني كانت تقول اشتركوا، واذا عجبكم المقطع طقوا لايك ومع السلامه.